السلام عليكم. الموضوع ديالنا اليوم هو كيفاش نصايب التوزيع السنوي. تري بيان. هذا واحد الموضوع اللي بزاف ديال الناس اللي يكونوا يلاه مبتدئين في هذا الدومين هذا ديال التعليم ما كيعرفوش كيفاش يصايبوا التوزيع السنوي. هو صراحه اسهل حاجه من بين داكشي اللي تابعك ديال التماره من بعد. باش نصايب التوزيع السنوي بيضا بالنسبه لهاد لا ميثود اللي انا خدامه بها كروك فوي بالنسبه للاساسيات ديال التعليم الخصوصي، دايرين لنا واحد الحاجه اللي فريمون نفعتنا وسهلت علينا الامر. بالنسبه للاساتذه الاخرين كيكون عندكم واحد لو طابلو في الاول ديال الكتاب، سميتو وقيله طابلو دو بروغراماسيون، جو بونس طابلو دو بروغراماسيون دي زونيتي، شي حاجه بحال هكا. هذاك هو اللي غادي يعاونكم في لا ريبارتيسيون. بالنسبه للكروك في عندنا في البدايه ديال الكتاب ديال لو غيد عندنا هاد لي طابلو هادو. في هاد لي طابلو هادو كما كيبان لكم عندنا سيمين 1 سيمين 2 سيمين 3 et ainsi de suite. عندنا كاع لي سيمين حتى كنوصلوا لا سيمين 32 جو بونس، حتى كنوصلوا لا سيمين 32 هي لا فان ديال العام. بالنسبه للكروك في عندنا مثلا سيمين 1 عندنا كاع داكشي اللي غادي نديرو في هاد لا بروميير سيمين، يعني كنطراسي الطابلو ديالي كندير لي سيمين، كندير ليكتور اورال غرامير كونجيغيزون كاع لي زيليمون اللي كاينين عندي. ابري كنجي لهاد لي طابلو هادو مثلا كنمشي للبلاصه ديال سيمين 1 عندي في الطابلو اللي تراسيت، كنمشي للوغال. اشنو عندي في لوغال في لا سيمين 1؟ فوالا عندي دي تكست بور راكونتي دي بوتي بونور. هادشي اللي عندي في لا سيمين 1 بالنسبه للوغال، يعني كنمشي لو طابلو اللي تراسيت كنكتب فيه هادشي بالضبط. لا ميم شوز بالنسبه لا ليكتور سيمين 1 عندي ان مومون دو بونور، يعني غادي نمشي للطابلو اللي تراسيت في بلاصه لا ليكتور غنكتب ان مومون دو بونور، يعني هاد لو تكست هو اللي عندي في لا بروميير سيمين. داكوغ. بالنسبه لا كونجيغيزون لا غرامير لورتوغراف هاد لي زاكتيفيتي دو لونغ عندي بالنسبه لهاد لو بروغرام اللي انا خدامه به عندنا مثلا كونجيغيزون باسي بريزون فيتور في لا بروميير سيمين. الا غادي تلاحظوا عندي في لا دوزيام سيمين لا ميم لوسون. علاش؟ هنايا كندير البناء ديال الدرس وكندير واحد ليكزارسيس وهذا كتعطي للتلاميذ ديالك دي زيكزارسيس افير في الدار. وفي لا دوزيام سيمين كنديروا عاوتاني نفس الدرس، يعني كندعموا هذاك الدرس كنشوفوا واش الدراري شادينو 100%. داكوغ. واحد لا سيمين كيكون عندنا الدرس، واحد لا سيمين كيكون عندنا الدعم ديال داك الدرس. بالنسبه لهذا كما قلت لكم عندنا جميع لي سيمين، عندنا حتى لي سيمين ديال لا ريفيزيون ولا ليفالياسيون. فاش كتوصلوا راه كيكتبوا لكم هنايا لتحت هادي راه سي اون سيمين ديفالياسيون اي دو ريفيزيون. دونك هادشي حاطينو ليك، ما بقى عندك انت غير ولا انت غير تاخذ هاد لي زيلون ولا هاد لي زانفورماسيون هادو غادي تكتبهم في لو طابلو لي تراسيتي اللي غادي يكونوا فيه مجموعين كاع لي سيمين من لا بروميير سيمين ديال تيست دياغنوستيك حتى لا سيمين 34 جو بونس. اي فوالا بون كوراج. صراحه هاد التوزيع السنوي ماشي شي حاجه اللي كتستاهل اننا نبانيكيو عليه. واخا انا في لا بروميير اني ديالي باش غادي نخدم صراحه جي بانيكي، ما عرفتش شنو غادي ندير في التوزيع السنوي ولا في التوزيع التوزيع المرحلي. ولكن الحمد لله ابري لي ريشيرش وشفت في يوتيوب بان لي انا هادشي هو اسهل حاجه في الدومين ديال التعليم هو لا ريبارتيسيون. بون كوراج، كنتمنى لكم سنه موفقه ان شاء الله. بون كوراج.